اشتري عمي. قبل شوي عندك تقول مزارع؟ نروح المزرعة. المزرعة صارت عندك مزارع؟ ان شاء الله، الله يسمح حلقة. بعضهم بسطيه خلى مزرعة كرف. هذا يسمونه زكي شان. طلع الدخل، طلع الدخل. هذا زكي شان، زكي شان خلص منشنش يضحك بعد سمكات كلهن. طلع الدخل، الدخل مالك شنو؟ ما بايع. ما بايع. ما بايع. شو حصل بيك انا؟ شو حصل بيك؟ انا شنو حصل بيك انا؟ يقولون ورق والله. يقولوا لك ايش؟ شو يقولوا لك؟ جاني قال لي حصل بيك 10 ورقات. اي. اول ما صعد المقابر. وش تريد هسه؟ اريد تحصل طيري. تحصل. مشي عليك الحسين لا تصورني. اول ما صورته كان يبيع بس بوتيته وبصل، هسه صارت كل شيء وكلاشي. كل شيء وكلاشي. صح لو مو صح؟ قبل شوي المثل اللي قلته شنو؟ مهروش وطاح بكروش. هسه مهروش وطاح بكروش، هسه هم مهروش وطاح بكروش، تريد فلوس مني، فلوس كرف. كرف كرف. شلون السوق؟ بشرفك شلون السوق؟ 10 ورقات، سوق زبالة مثلك.